السلام البنات، كي صبحتوا غاية؟ لاباس؟ ناشطين؟ 5 5، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة يا رب العالمين. كما كتشوفوا صبحنا واصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. شوفوا اليوم الحال الصباح عندنا مستقر. البارح هو البارح vraiment جاتنا واحد الشمس، غادي نقول لكم ما شاء الله تهبل تهبل تهبل، جات حامية. اش غادي نقول لكم، تاع ربيع. المهم انا صبحت نقي في les vitres، قلت نمسحهم غير شوية بال produit parce que ما عنديش بزاف ملي حكيتهم. مسحت تاني المراية تاع chambre تي نمسح. المهم صوالح الزاج كاع غادي نفوت عليهم اليوم. voilà، هادي دائما يوسخها لي ولدي بيديه، des fois يطلع هنا يقعد يركب، هذيك هي. المهم نقي راكم معايا ثاني هنا. شوفوا هاد الماريويات اللي فيهم الزاج vraiment c'est fatigant. عرفت كون شريت واحد simple والله تعرفوا فيه تماره كل وقت تمسحيه parce que راكم عارفين عندها الصغار. المهم نكمل مسيحي وراكم معايا. هاي الزجاجة في الحق ولات تشعل ما شاء الله. هذا produit والله مليح ما كانش كيفه. ها البنات اللي راكم عايشين هنا normalement كاين partout هذا جاكس، كاين تاني les produits تاع la graisse، هاد la marque وكلشي c'est la meilleure. المهم انا غنقلع هاد ال rideau تاني ونمسح. شوفوا ولدي، شوف des fois يديه بالحلوه ويرقب هنا، يعجبو les pigeons يجو هنا للطاقة تاعي ويقعدوا. شوفوا واش راه داير فيه. توجيها نقية بصح هادي من داك السداري تاع خوته هنا غير حداها، يطلع ويقعد يتفرج ويمسح في يديه. ايوا بالسيف غير الله يحفظهم الوليدات، معليش غير وسخوا الناس سيدي، غير يقعدوا معانا. المهم انا غادي نمسح هادشي ونعاود نولي معاكم. et voilà راهم تنقاو، درت les زار تاعي الحمد لله. دوك اش غادي ندير؟ بحكم عندي الفطور c'est-à-dire عندي beaucoup de temps، راني قاعدة libre دروك صافي، كلشي راه عندي الحمد لله. اليوم نقي صباح لي غادي نقلع تاني هاد les ors تاع الكوزينة وغادي نحل ونقي تاني les vitres ان شاء الله. مادام الحال كما قال لك مستقر بارد شوية mais معليش. المهم زعما ما كاينش ديك النو ديك الحالة هكا. نقي les vitres تاوعي، سيبقى لي غير الجهة ان شاء الله. هما الشيء الاخر راه كاع نقيتها كما كنت تشوفوا، كنت كل ساعة ندير بلاصة. déjà خملت معاكم les placards الحمد لله. بقى لي ال frigo ça y est الحمد لله تاني خويته نقيته، حيت لا كاع ال glaçons تاع ذوبته. وهاد الجهة هي كلشي نقيتها. هادي البارح ما درتش معكم فيديو mais نقيت هنايا هاد الجهة كانت باقيت لي. دوك شبقى كيما قلت لكم هاد الجهة نقي هاد ال blanc هذا نحكها مليح parce que ينحك، هذا جاي en plastique، نرغويه مليح مع les vitres وكلشي خاطر عندي شوية تاع la graisse. ايوا انا كملت يعني وليت معاكم هنا كيما راكم تشوفوا. نقلع هادو voilà هكا je profite كيما قالك ال soleil. Hop. J'aime pas le soleil, moi. Non, maman. J'ai besoin des lunettes de soleil. Oui, je sais. سمعت ولدي قال لك j'ai besoin de lunettes تاع ال soleil. المهم هكا hop voilà نقلع هاد les ors نديرهم في الماشينه. وهنا نقي ديك الحالة كما كتشوفوا. même الطاقة برا عندي مسخه بصح دروك ما غاديش نقي برا parce que عندي جاره كما قلت لكم، ما نسميهاش جاره نسميها المرة، عندي تحتها نبقى حتى تصب النو مليح مليح ونطلق الرغاوي ونحكها ونشللها تما ما تهدرش تروح تحاسب النو تحاسبنيش انا. Voilà هاد دروك نقي غير les vitres ون راكم معايا. المهم انا هنا نبغي ندير ال produit parce que عندي هنا نطيب toujours نسيبها شوية تتلصق، اللهم يسلكني غير produit. Voilà vraiment هذا راه نافعني، اش غادي نقول لكم. ها voilà يهبل يهبل يهبل. شوفوا رشيته غير شوية، نخليه un petit peu هكا واحد 10 minutes ولا le temps اللي نعاود نحك les vitres. هنا ال vitre نبغي نحكها وسيم n'en touche pas، نحكها راني دايرة هنايا l'eau de javel مع ال produit تاني، ومن بعد نفوت بال gratteur. Gratteur هذا. هاد ال balai، petit balai هذا تاع les vitres، تقبطي طيط وتجبدي. المهم انا غادي نسيي باش نحكها مليح ونعاود نقراطيها وراكم معايا. هو كما قلت لكم هذا يمسح، واو واو واو، extra. شوف شوف، voilà، زعما les vitres هذا نافعني فيهم بالخف يتنقاو. داك اللي تنشفي وتعاودي كيما كنا في البلاد وال journal est-ce que بقيت مازلتو هكا تمسحوا في ال journal ولا لا؟ انا دوك مايش. شوفوا هنا déjà ما هنا كاين امكانيات، نهضروا الصراحه، هنا عاطينك شحال من حاجة اللي تمسحي بها اللي ما تغبنكش كيما نقولوا، يحسن العوان. انا تاني ما كنت في البلاد des fois كنت نمسح بال journal والخل، نزيدكم حاجة باش يخرج vraiment يبري الزاج. كان كاتني على بالكم والله مازلت عاقلة عليه. بصح دروك الحمد لله كيما قال لك كاين الامكانيات، ما بقيناش كيما كنا واحد القيس. دوك الحاجة اللي تحوسي عليها في الحق تصيبيها. بكري الناس بكري نغبنت، c'est vrai، نقطع بكري ودروك ماشي كيف كيف. دوك كيما قال لك عبزت السيل، مبقاتش هذيك تاع la graisse تقعدي بالسوايع وتحكي في داك الماعون وهذاك ال gazinière تنحيه بالخدمة يتجلف. درك لا، دوك يا اختي رشي قاري 10 دقائق روحي حكيها بحبل تولي تشعل. voilà، كيما شفتو هنايا بقى لي هذا ان شاء الله تاني غادي نقية، راكم معايا. المهم راكم تشوفوني كملت هنا les vitres. دروك شبقى لي خوي هنايا هاد الحالة نغسل كاع هاد الشيء تاني، نلم هاد المعينات نغسلهم، نوخر السلة ونحك لافابو تاني. هنا الحمد لله عندي كلشي نقي déjà. بعد نحك هذاك ال micro-ondes، déjà مازال ما حكيتهش. المهم دوك شغادي ندير؟ غادي vite fait نقلي البطاطا لولدي. يا اختي يا اختي، عمره البطاطا ولدي كل ما نقول اش ندير لك des batatas frites. ها مالك؟ j'arrive. يبغى غير البطاطا ويضحكني، ما يقولش فريت، يقول لي هذيك elle est comme ça، زعما elle est comme ça طويله. المهم نقي البطاطا، كم معايا نقي البطاطا لولدي، بعدا نوجد له كيما قال لك هو فطوره، parce que اليوم الصباح ما قراش. هذيك هي هذا الوقت نوجد له فطوره باش يريح شويه، العشية يقرا ان شاء الله، ونزيد ن profiter نقضي صوالحي اللي بقاو. والله الدنيا كما قالك غير جري جري جري، التماره ما تكملش. mais je profite، ما نكذبش عليكم، avant رمضان هكذا الواحد ينقي ينفض يدير كاع حوايج اللي خاصة باش ان شاء الله يا رب العالمين لا طوالة العمر في شهر سيدنا رمضان الواحد يعطيها للعباده. يا اختي الدنيا ما تكملش اللي جريتي موراها، وما نخزنوا اللي هي شراه يقارع فينا. وجدي اللي هي هما هنا كلش تخليه وتروحي، ما غادي تدي والو غير كتانه البيضة فوقك. هذا ما كان الواحد تجي تخمي غير شوية تربحي بزاف. والله الناس لا ديتهم الدنيا الله يهديهم ويكاكيهم بلي الدنيا ما كان والو، والله والو خواتاتي. المهم ايوا نتوما كاش توجات كاش ماكو دايرين فيها، كاش حكان، كاش سياق، كاش جديد، شريات جدد؟ كاين اللي فيها vice يا خواتاتي، كاين اللي فيها كل عام الا تشري قدره وكسكاس. بكري انا نعقل والله كنا نسات كل اللي يتلاقوا وانا شريت قدره جديدة والكسكاس. بنيتي شحال ضربي حساب، شحال من عام شحال عندك قدره وكسكاس. والله العظيم انا ما نكذبش عليكم، انا عندي نشري la vaisselle جديدة mais ما خليهاش تطيح كاع كيما قالك باش نمدها نقية. الله الله، ماشي نمد حاجة اللي ما يرحموش عليا، نمد حاجه. شوفوا مي تمدوا حاجة اللي باش يرحموا عليكم على ديك الصالحة اللي مديتوها نقية. الله الله، ماشي تمدي حاجة تطيب، لا ضربي بيهم 3 سنين 4، و surtout المراة اللي نقية ومستحفظه على صوالحها دائما يقعدوا جدد. انا والله نمد صوالحي، نقسم لكم بالله لا propre vraiment تنجمي ت utiliser هم. انا لا utilisé تهم 5 سنين تنجمي تزيدي بهم 5 سنين واحدة اخرى parce que نقيين يشعلوا. ما نمدش حاجه، نكذبش عليكم، اللي ما نبغيهاش انا ولا اللي تكون معفنه ولا. الحمد لله ما عنديش حاجة تاع التعفان، دائما صوالحي يقعدوا جدد نقيين parce que انا اصلا موسوسه، ما نخليش حاجة كما قال لك الطيب مجنابها. شوفوا حاجة هكاك عيب وحشومه تمدوها هكاك. واحد يمد حاجة propre ماشي يمد حاجة اللي قال لك اصلا في الصداقة صدقي حاجة اللي تكون عزيزه عليك، هذيك اللي فيها الاجر. شتو بواسين خواتاتي كينفعوني هادو اللي شريتهم والله. عندكم هادو مخليتهم، شريت كيما شفتو série فيه ثلاثه، مخليتهم هكا غير الخضرة ولا نخلط فيهم كاش حاجة macédoine ولا toujours غير تاع الماكله، ما نغسلش فيهم حتى حاجه، ما نشلل فيهم ماعون ما والو. وهذه اللي طابت داك النهار كنت دايرتها الخضره، دروك راني دايرتها هكا كيما دروك درت فيها الرغوه باش نقيت les vitres تاوعي. هذه نخليها للغسيل هكا تاع les torchons ولا نديرهم الجافين نحطهم هنا ولا، mais حاجة الخضرة عمرك ما تغسلي فيها les torchons ولا مواعين. يعني درتها غير في المقله الصغيرة بس قليله غير شوية على حسابها. جبت هنا الزيت، انا الزيت ملي تبقى لي تاع القلي toujours نبغي نعمرها في bocal ونخليها، ما نخليش الزيت في المقله، نغسل المقله نخليها utiliser ها في صوالح اخرى. voilà ندير شوية تاع الزيت كما راكم تشوفوا. دوك نقلي له البطاطا تاعي داك الشيكور تاعي وراكم معايا. المهم هاي البطاطا درتها لولدي تطيب. دوك انا حدها غادي نغسل هاد المعينات ان شاء الله، نكمل هنايا هذا نحك ن ranger كاع la cuisine، peut-être نروح لل magasin parce que خصني شحال من حاجة. الحمد لله je profite l'occasion تاني في ال soleil، الحمد لله جاتني تقريعه. المهم نكمل كاع صويحاتي ونروح نضرب دوره au magasin، نحط ولدي déjà يقرا ونروح لل magasin وراكم معايا. المهم خواتاتي انا كما راكم تشوفوا دخلت ال magasin، vraiment الحال شباب شباب اليوم فريشكا مزيان، خرجت شوية نفوج. راني رحت مشيت les rayons نشوف شا كاين، شا خاصني شا ما خاصنيش ندي معايا. vraiment كاين كل خير، تكلي غير على يماهم اختي غير الدريمات كما قال لك يفرحونا اللي يديروا الطريق في البحر. كما راكم تشوفوا هنا راني نحوس، كان خاصني هذا الماسك هذا، انا دائما ن utiliser ه يعجبني بزاف. en même temps هو شوفوا منها ماسك تقعدي به شوية ومن بعد تغسليه، منها les points noirs مليح يقلعهم، يصفي la peau زعما vraiment شباب بزاف. راني مجرباته تاع ال charbon هذا، mais ما جايش هذاك تاع لاستيك اللي هكا يتقلعيه كي لاستيك، non هذاك اللي ديريه كي الماسك ومن بعد ترغوي وجهك به وتغسليه. هنا في تمجيد les sauces، هذا ال rayon تاع تاعنا حلال، شفت شام حاطين لشهر سيدنا رمضان، راهم حاطين vraiment بزاف تاع les sauces، حاطين الحلوى les gâteaux، جابوا المازهر هذاك، جابوا اللوز، كاين deux rayons فتل هذا ودوك تشوفوا معايا الاخر تاني حاطين فيه صوالح شهر سيدنا رمضان. جابوا البرقوق المشماش، حنا كل عام هكا ملي يجي سيدنا رمضان كاع يحطوا لنا صوالح حنا نيشان زعما اللي خصك تصيبيه. voilà هنا كنت رايحة نشوف تاني les épices كما راكم تشوفوا، هذا rayon واحد اخر ها voilà فيه اللوز، فيه noix de coco، ال cajou، فيه كاع الخير تاع سيدي ربي. المهم كل واحد يشري على حسب مقدوره كيما نقولوا. مهم تاع اللي خاص واحد يوجدها هما التمر، راه كاين في الحق التمر حاطين والله، حاطين على كل انواع، حاطين كل شيء ما شاء الله كيما البلاد. تبغي تاني ال marché، ال marché حاطين كل خير surtout هاد les moments. هنايا كيما كنتو تشوفوني خارجه. المهم ما نطولش عليكم la vidéo، نتمنى تكون جاتكم خفيفة ظريفة على القلب كيف العاده. نتلاقوا في فيديو جديد، السلام.